زوينه. تحية لك وعلى الغيرة ديالك. غادي نشوفوا ابناء المنطقة شنو غادي يقولوا لنا. خويا باسو يلا وعزانا وعزاك واحد في اختنا نعيمه. نعيمه اختنا وشدينا شفتي في قبطنا الرحال منذ امس مباشرة من بعد ما توصلنا بالخبر جينا، لان شوف تيفي الحمد لله صوت الشعب، صوت المغرب العميق. شوف تيفي كنحاولوا دائما اخي باش وبدون مقاس المعاناة، وخاصة مثل هذه الفاجعة اللي اهتزت لها المنطقة ما عمرها تعودات أن واحد النهار تشوف هذه الواقعة. السلام عليكم شباب، الشباب لاباس؟ لاباس بخير. شوية الصوت اخويا. شكرا لكم وعلى التضامن ديالكم مع الروح ديال اختنا نعيمه. وها حنا جالسين قدام الجدارميه تنستناو الخبر، لان اخواني رجال الدرك الملكي لحد الساعة اللي شفنا 4 ديال الاشخاص اللي راهم دخلوا، ربما ان التحقيق راه غادي ان شاء الله. غادي نبقاو معكم هكما يكون ان شاء الله قبل صلاة الفجر. الله سبحانه وتعالى غادي يعطينا هذا الخبر اللي كيستناوه كل مغربي، شكون اللي قتل اختنا نعيمه، هذاك الملاك اللي لقاوها مقطوعة اخواني بلا رحمه. واليوم غادي نشوفوا الشباب ديال المدينة. اخي السلام عليكم، الاسم الكريم؟ عبد الحق موزون. شوية ديال الصوت اخويا عبد الحق. عبد الحق موزون من زاكوره، عماله زاكوره، اقليم زاكوره. عزانا وعزاك واحد. ايوا ديما الله. الاخ باسو ابن المنطقة. ابن المنطقة. الحمد لله عنده جمهور ديالو. هاد الفاجعة اللي وقعت في المنطقة اللي ما عمر اخي ما نوينا واحد النهار غيهتز المغرب العميق على هاد الواقعة. كان دار واحد التدوينه وربما ما خبروش بان راني جاي في الطريق، وكنت نسقناه الاخوان منذ فجر امس. شنو الرسالة بغيت تقول لباسو؟ حنا كنقولوا لباسو مبادرة زوينة اللي دار، واخا زرب واحد شوية ماشي مشكل، داكشي عادي. بيني دار واحد شوية الزربه، زرب شوية ماشي مشكل. المهم حنا كنشكروا على المبادرة اللي دار، نعم، على الروح الرياضية ديالو ديال الاقليم ديالو عامة، نعم، من ورزازات حتى لزاكوره، نعم. و الفاجعة اللي طرات لنا حنا الصراحة ما تصورناش انه غادي توصل كاع حتى لهاد انا توقعت هاد القضية، القضية انه السيدة تكون ناقصين لها العظام ديالها، تبقات غير الجمجمة ديالها عما اللي تيقولوا الناس والدوار، وعلى حساب السلطة خلاص السيارة ديالها خدمتها، نعم. ايوا كنشكروا وانتم شخصيا. شكرا خويا. انا راه كتبان من العين ديالكم انكم ضاربين الطريق، ما مسافة الزمان عستاش. كنشكركم. خلاص راه بانوا لنا الاذاعات الاخرين راه حضروا، الحمد لله. ايوا كنتمناو كنشوف بان رجال الدرك الملكي الحمد لله راه شفتهم تيدخلوا بعض الاشخاص تيمشيو للدوار تيجيبوا. شنو كنتمنى اخي وحنا واقفين؟ كنتمناو هما يوصلوا للنتيجة ويلقاو القبض على الشخص اللي دار هذيك الجريمة، ولا دوك الناس، ديك العصابة اللي كتهرب الناس وكدير لهم ديك الخدمة على ما يروج انه تيقولوا على حساب الشعوذة، والله اعلم. اذا بعض الاخوان تيقولوا بان السبب ديال القتل يعود الى الشعوذة، لواه الزهريه، لواه الكنز، هذه هي الحقيقة. ولكن حتى لا نشوش على القضاء، رجال الدرك الملكي في هذه الاثناء كتواجد الام ديال اختنا نعيمه، كيتواجد الاب ديال اختنا نعيمه، الخال ديالها، لا الخال واحد السيدة اخرى، العائلة كلها راه هنايا في الدار، بعض الاخوان من الدوار. وتنشوفوا بان كاين في الدوار اللي كيبعد على زاكور على المركز هنا ديال الدرك الملكي ب 6 كيلومتر تقريبا، 6 كيلومتر 7 كيلومتر. الدوار عايش واحد الكآبة، حزن، هذه الحقيقة. مازال الدوار ما استوعب ما وقع بزاكوره. غادي نشوفوها. السلام عليكم. السلام. اليوم هذا البرنامج وحنا نحاولوا نشاركوه لان عائلة وحده. شنو رايك في التدوينه اللي دار السي باسو؟ ديال شنو نقول لك بالنسبة لباسو، عزيز علينا، وشنو نقول لك كنشكروه على هذه المبادرة، يعني بغينا حتى حنا يجي الضامن مع سميتو. وبالنسبة للناس ديال الدرك راه دايرين خدمتهم، راه من يعني كنعرفوهم حتى هما مزيان، راه ان شاء الله غادي يوصلوا النتيجة ان شاء الله قبل الفجر يا رب، قبل الفجر ان شاء الله. يعني راه الناس دايرين خدمتهم، والناس دارك هنا اكدز راه يعني ان شاء الله بحول الله راه غادي يبقاو، حيت هما زعما راه تيديروا خدمتهم على ما تشوفش بين خويا باسو زرب في ديك التدوينه لا سميتو، ولكن معليش زرب شوية، زرب شوية، ولكن ماشي شي. كنت نتواصل معاه البارح. انت شكون الاخ اللي كان اللي عنده 68 ولا؟ راه ليه. اذا اخواني ونشوف واحد الاخ. السلام عليكم خويا. وتنشوفوه بان الحمد لله كل شيء المغاربة. ها هما راه بينوا بان راه اختنا نعيمه، وراه قلوبنا مع اختنا نعيمه، وتنتمناو ان شاء الله نبقاو معكم حتى يبان القاتل يا رب، لان الوقت تنتمناو تزامنا مع هذا الوجود ديالنا. شنو الرسالة بغيت تقول لباسو؟ واش باسو زرب شوي؟ زرب شوي؟ زرب شوي. زرب ان شاء الله يجي يحضر يدير لنا شي محاضرة هنايا. نعم. يشوف على اختنا نعيمه، ايوا الله يصوب ان شاء الله. سي باسو الساكنة كتقول لك اجي غدا ان شاء الله. نعم. بغينا السي باسو يحضر ان شاء الله، يجي ازر هاد العائلة. بغينا يجي يعز العائلة، بغينا يجي يعز العائلة. وبغينا حتى الناس كاملين، يعني المغاربة كاملين راه بقى فيهم الحال بزاف، وصراحة الله حتى حنا بقى فينا بزاف، يعني ما صدقناش هذا الشيء اللي وقع، وكنتمنى يعني والناس يعني هادو اللي دايرين هادشي حنا ما عارفين شنو وقع، اللي تلقى سميتو وناقصين فيها سميتو راه والدريات تيقولوا على ما اظن تيقولوا انها هي معوقه، يعني ما يمكنش انها تمشي واحد 2 كيلومتر ولا هادي، والشيء اللي كاين زعما الله يصبر عائلتها، وكنشكروا الناس ديال الدار حتى هما يديروا خدمتهم ان شاء الله يلقاو سميتو، وكنشكركم حتى نتوما راه باين عليكم ضاربين الطريق وباينه مسخسخين، وكنشكر شوف تي في صراحة الله، يعني هي قريبه بزاف للشعب وكتعطي لها سميتو، هذا هو اللي كاين. كان عندكم احساس غادي نجي؟ والله اخويا شوف كان عندنا احساس، oui كان احساس غادي يقدر يبان. انا كنعرف انا يعني شوف تي في حنا راه متبعين الاخبار ديالكم، يعني بالنسبة للتواصل الاجتماعي يعني كاين غير قضايا بساط تحضروا، اما هذه راه قضية كبيرة، راه قضية راي عام، راه كلشي غادي يحضر، وفعلا صراحة الله بقى فينا الحال بزاف وبزاف بزاف بزاف، وفي المغاربة كاملين، لان الا شتي التواصل الاجتماعي فيسبوك وتويتر راه الناس كلشي بقى فيهم الحال بزاف. حنا كنتمنى يعني بالنسبة للرجال الدرك الملكي راه من الصباح ومن بالليل خدامين ليل ونهار باش نلقاو هذا اللي كانت قتلات، والعلم لله، هذا هو اللي كاين. وكنتمنى يعني وكنقدموا واحد التعازي حارة بالنسبة لعائلتها، وحتى حنا هذوك راه عائلتنا الحمد لله راه يعني قرابين لينا بالنسبة لل centre، انا راه 6 كيلومتر، الناس كنعرفوا حنا الناس ديال الدوار يعني يعني عائلة وحده، راه كلشي كنعرفوا بعضياتنا وماشي شي يعني، والناس زاكوره كاملين بقى فيهم الحال، المغاربة كاملين من يعني من طنجه حتى للكويره كلشي بقى فيه. اذا من طنجه حتى للكويره كنتمناو باش اننا ندعيو بالرحمة والمغفرة لختنا الملاك اللي ماتت مغدوره. غادي نشوفوا شاب اخر شنو غادي يقول لنا. الحمد لله شباب المدينة راه فايق، الشباب ديال القرية اولا الدوار فين ساكن هذاك الملاك راهم جالسين مساكن في واحد جنحه الظلام، اللي كنتمنى من المجلس البلدي او القروي التابع للنفوذ ديال ذاك الدوار الاسراع بالاناره، لان ربما غير من خلال ما البث المباشر اللي داز على قناة الشعب قناة شوف تيفي ربما شاهد عيان ورسالة الى كل ضمير حي، وهنا اقصد السيد رئيس المجلس البلدي والاقليمي فرح مزيدا من الاناره، لان حتى رجال الدرك الملكي اخواني كيديروا يفكوا هذا اللغز ولو ان poteau واحد ما شعلش ديال الضوء. حسبي الله ونعم الوكيل. السلام عليكم خويا، ما كتشوفش بان الفنان ديالنا السي باسو التي احييه من هذا المنبر ما كتشوفش الزرب شوية؟ لا غير من واحد الناحية. اولا بعدا السلام عليكم، مرحبا بكم في شوف تي في، وكنشكركم بعدا على المبادرة اللي درتو، لان هذه المبادرة اللي درتو قليل من القنوات لانه يجيو انهم باش يعملوها. يعني صراحة شوف تي في هي اللي كنشوفوها القناة الوحيدة هي اللي قريبه للشعب، قريبه لا ماشي قريبه للشعب، خصوصا هذه الجهة ديالنا ديال درعه تافيلالت ديك الجهة. هذه صراحة كنشكركم عليها، وواخا تسقطوا في الطريق كنعتذروا منكم وسمحوا لنا بزاف. لا حاشا، حنا خوتنا وجينا باش نقولوا بان ختنا اخت كل مغربي، وهذا واحد المنبر اللي الحمد لله بغينا نوصلوا الحقيقة ديال المعاناة ديال هاد الساكنة اللي هزها الراي العام على هاد الفاجعة اللا انسانيه. فعلا بالنسبة للقضية ديال باسو كنشكروه صراحة على هذه المبادرة اللي دار، لانه صراحة شنو حنا في هذه المنطقة ديال زاكوره كيف كيقولوها محقوره، يعني المشكل ديال الاخ عندنا الله يرحمه اللي وقع في طنجه راه تهز الراي العام باسره، راه المغرب كامل يعني نوضوا روينه. ولكن بحال هاد الاخت هذه ديالنا الله يرحمها لمدة ديال 40 يوم وهي غايبة، هي يعني غايبة على غايبة عائلتها. على عائلتها، والراي العام ما كاينش. راه 40 يوم هادي ماشي غادي نجلسوا حتى دابا، عاد غادي زعما عاد يلاه غادي نقلبوا المشكل فينا هو. كنتمناو انه ان شاء الله من السلطات انهم نعم كنتمناو من هاد السلطات ان شاء الله انهم يتموا القبض على هاد العصابة هذه، وكنتمناو ان شاء الله انه لانه راه ماشي الحالة الاولى هذه، يعني راه كاينين مجموعة من الحالات اللي كانوا دازوا هنا مؤخرا. واش ولا مؤخرا شي بحال؟ نعم. لا راه كانوا، غير هي هذه اخر حاله. يعني صراحة راه كانت تقريبا شي 6 سنين هذه تقريبا، هذه راه كانت دازت شي حاله، ولكن ماشي بهذه الطريقة البشعة تقطع. voilà ماشي بهذه الطريقة هذه. نعم. وان شاء الله كنتمنوا ان شاء الله من السلطات المحلية انهم يديروا خدمتهم ويتموا على العصابة. شكرا. كنقدموا تعازي لعائلة سي باسو، تعازينا خويا، عزاؤنا واحد. وغادي نشوف خويا. سير الاخ. السلام عليكم. لا كاين شي جديد، يلاه عاد خرجتي دابا خويا. شفت انا رجال الدرك الملكي. السي حسن انت لا تقول السي حسن، السي حسن ما دخلتيش. والله لا عيان خويا، لقيت انا راسي مازال ما عرفناش، لان شفتهم دخلوا دابا عاوتاني شي ثلاثة اخرين. كيحقوا معاهم، راه دابا كيجيبوا واحد فهمتي القضية راه شوية. دابا راه كاين شي امل بعدا، شفتهم تيحققوا تقريبا مع شي اربعة تيديروا تحقيق دابا رجال الدرك الملكي، ربما شي اربعة اللي شفتهم دخلوا. تقريبا جوج. ايه هاد في هاد الاخر شحال gendarme اللي كان حداه اللور. جوج اللي كاين. اذا دابا تحقيق، كاين تحقيق مع جوج ديال دابا راه كل واحد شكون فيه راه غيجيبوه. اي واحد كان مشكل دابا راه كيجيبو كيدير معاه تحقيق على حساب اختنا نعمه. ايوا الله يدير البرهان. والام ديال المرحومة راه لداخل. هي كاين دابا في وسط اللي كتوجد مع السلطات. لا ما والاب كان داخل. الام راه بقات، الاب اللي راه هنا. كاين هنا. الام راه مشات. السلطة العلمية هنايا. نعم. الام راه كاينه في الدار. الله يحفظكم اخويا، ونتمناو شنو الامنية ديالك يبان قبل. كنتمنى الله يبين الحق في هذا المجرم اللي دار هذه الحالة هذه، حيت راه تقريبا هذه الحالة راه ماشي دارها غير على قبل النعمة بوحدها، راه دارها الساكنة تفرقات باسرها كاملة وساكنه زاكوره. نعم. ونتمناو من الله يبين البرهان. اذا اخواني عزالكم واحد في انتظار الخروج ديال الاب اللي مازال قصد راه في طور التحقيق على القاتل او اللاعب باش تبان الرأي العام إخواني هنا بمنطقة زاكورة. تحية أخوكم حميد العقاوي، تابعونا إن شاء الله فور خروج الأب اللي نشوفوا إن شاء الله، يعني نتمناو يخرج شي خبر ديال الخير. الله يعاونكم.